السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الشهده او خليه النحل بمقادير بسيطه متواجده في كل منزل، كتجي غزاله هشيشه وقطنيه. خليكم معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير، عندنا 500 غرام ديال دقيق الفرص، عندي خميره كيماويه، واحد الفاني، 2 كيسان ديال حليب دافئ، كاس الا ربع ديال السكر، نصف كاس الزيت، معلقه زبده كبيره، معلقه كبيره ديال خميره فوريه، وعندي هنا 2 بيضات. فانا خديت الصفار عملته بوحدو واستعملت بياض بيضه وبيضه كامله. وللتزيين اختاريت الشوكولاط ضد الدهن، اذا كان عندكم شوكولاط مكعبه تستعملوه من الافضل. في واحد الاناء فانا كنوضع المكونات كامله من غير الدقيق والخميره الكيماويه اللي تن اخر عاد كنضيفهم. كاين اللي كيعمل الحليب والسكر والخميره ويخليوهم حتى يخليوهم تقريبا 4 ساعات حتى كيظهروا فقاعات، من بعد عاد كيضيف المكونات. انا الطريقه ديالي كنضيف المكونات كامله دفعه واحده وكنطربهم، ومن بعد عاد كنبقى نضيف الطحين تدريجيا. خليكم معايا تشوفوا الطريقه ديالي. من بعد ما ضفت المكونات اللي عندي وطربتهم، فانا كنبقى نضيف الطحين تدريجيا بهذا الشكل هذا. يمكن لكم تضيفوا نصف الكميه او ربع الكميه. ومن بعد كنضيف الخميره الكيماويه. من الافضل اننا نغربلوها باش نتخلصوا من ديك الحبيبات اللي كيكونوا. ومن بعد كنضيف قبيصه الملح، فانا نسيت ما ذكرتهاش لكم، استسمح. في الاخر استعملت الايد ديالي، كيف كتشوفوا قوام د العجين كيلتصق في الايدين، كيجي بهذا الشكل هذا. غادي نغطي العجينه ديالي ونخليها تخمر، نغطيها بالبلاستيك الغذائي، ونقدر نضيف واحد المنديل يعني على حسب الجو، تقريبا مده 45 دقيقه يعني ساعه الا ربع. وكيبقى على حسب الجو، كيف قلت لكم الا كان الجو سخون فهي غادي تخمر لنا اقل من هيدا. العجين ديالي اختمر وضاعف الحجم ديالو، كيف كتشوفوا تبارك الله قرب يفيض. فانا غادي نبدا نفرغ الهواء اللي فيه بهذا الشكل هذا. نحاول انني نفرغ الهواء. اعتذر على الاضاءه، فانا صورت في العشيه معطله ودابا تقريبا الليل. اعتذر. فانا غادي نبقى نفرغ الهواء بهذا الشكل هذا، ومن بعد غادي نستعمل هاد اللاطه هذه دايره، من الافضل تكون دايره يعني على حسب الشكل ديال الشهده خاصها تكون دايره. وغادي ناخذ العجين. العجين كيلتصق، يعني غادي نستعمل الزيت باش ما يلتصقليش في الايد ديالي. وغادي نبقى نشكل واحد الكويرات بهذا الشكل هذا، غادي نبسطهم على راحه الايد هيدا. ومن
ومن بعد غادي نضيف الشوكولا ديال الدهن، او كيف قلت لكم الا كان عندكم شوكولات مكعبات يعني من الافضل. فانا عندي هنا متوفر لي غير شوكولا ديال الدهن انا نستعمله. وصراحه انت الشوكولا ديال الدهن كتجي رائعه في الشهده، انا كتعجبني شخصيا، كتجي زوينه. المهم غادي نستمر بهذا الشكل هذا. غادي نضيف شويه ديال الشوكولا، من الاحسن ما نقيسوش بالاصابع ديال يدنا باش ما نقيسوش الشوكولاط في باقي العجينه. وغادي نحاول انني نجمع بهذا الشكل على شكل قريصه صغيره كيف كتشوفوا. خديت هنايا صفر بيضه وضفت عليها تقريبا معلقه ديال الحليب، ومن بعد غادي نضيف عليها معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان. انا هنا استعملت نسكافيه، يمكن لكم تستعملوا اي نوع متواجد عندكم، او تكتفوا بقطره الخل فقط باش كنحيدوا الزفوريه البيض. فانا كنطرب هنا الخليط كامل بهذا الشكل، غادي نطربه مزيان. وغادي ندهن الشهده ديالي وهي باقا ما اختمرتش المره الثانيه، يعني كيف غادي نسالي من تقراص ديالها فانا غادي ندهنها وعاد غادي نخليها تختمر المره الثانيه. ومن بعد من غادي نقرب ندخلها الفران عاد غادي ندهنها المره الثانيه، يعني كندهنوها قبل ما تخمر لنا، ومنين كتختمر عاود كنرجعوا ندهنوها المره الثانيه. من بعد ما غادي ندهن جميع القريصات فانا غادي نخليها تختمر المره الثانيه تقريبا ربع ساعه. بعد ما اختمرت الشهده ديالي للمره الثانيه تقريبا ربع ساعه فانا كنرجع مره ثانيه وكندهنها بصفار البيض. حاولوا انكم ما تضغطوش عليها باش ما ينزلش الفوليم ديالها، وكندخلوها للفرن اللي كنكونوا سخناه من قبل. الشهده ديالي بعد ما خرجتها من الفران فهي كتجي بهذا الشكل هذا. فانا غادي نقلبها في هذا الطبسيل كيف كتشوفوا الشكل ديالها كتجي صراحه رائعه محمره. انا ما غاديش نزينها بالكونفيتور ولا شي حاجه، فانا خديت هنا سكر كلاصي وغادي نرش عليها سكر كلاصي فقط. التزيين كيبقى على حسب الاختيار. الشكل النهائي ديال الشهده هو هذا. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وانكم غادي تجربوها وتردوا عليا في التعليق. اذا كنتي اول مره كتشوف لا فيديو وعجبك المحتوى المرجو الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. فانا هنا غادي نقطع معكم واحد الطرف باش غادي تشوفوا الشكل ديالها كي كيجي، فهي كتجي قطنيه وهشيشه. الشوكولات كيجي من داخل كتجي صراحه رائعه في المنظر. كنتمنى انكم تجربوها. شكرا على المتابعه والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.